بالنسبة لي انا جعفريه. زين. بس والله العظيم بناتي اي وحده تتزوج على المذهب السني. عيني اني اريد اناشدكم على هذا القرار المجحف. هاي اللي يعني الطفل ياخذوه عمره 7 سنين من امه. ايش يعرف هذا؟ المفروض 7 سنين يعني امه تدرسه، امه تقوم الصبوح، مرت الاب راح تسوي هيجي، مرت الاب بس تسوي هيجي. زين؟ بس احنا كل شيء ما نقول، قرار بعد هذا نفذوه، نقول حسبي الله ونعم الوكيل على كل من طلع هذا القرار. والسعة والسعة بيها، زين؟ رائد المالكي يقبل رائد المالكي ياخذون ابنه، ياخذون من امه يطول لمرت ابوه. احنا حق الرد مكفول لكل اسم يذكر. احنا بصورة عامة نريد نسمع رأيكم. البنية امها تدرسها وتعبانه عليها. يصير تروح لمرت الاب، المرت الاب راح تدرس، المرت الاب خليها تغسل مواعين وما تخليها تدرس، حتخلي بناتها يوصلون وهن ما يوصل بنات ضرتها، ليش هيك؟ ليش سووا؟ ليش؟ الله يرضى محمد يرضى. بالنسبة لي انا جعفريه. بس والله العظيم بناتي اي وحده تتزوج على المذهب السني. وانا من الناس انا سنية راح اصير. زين؟ بغض ان شاء الله ماكو فرق بغض لا. النظر. لا لا لا، ليش هم ظلوا على هاي مالتهم القرار واحنا ليش غيروا القرار مالتنا؟ الطفل ياخذوه 7 سنين من امه هو بعد. اخذوا احد من عندكم؟ اي، اخذوا من عندنا. من أخذوا من عندنا؟ بنات بنتي، ليش؟ اخذوهم؟ اي، الله يرضى يا محمد يرضى هيجي، ربيناهن وتعبنا عليها، لا سالوا عليها لا قالوا، هسه صار العمر كلها 12 سنة يجون ياخذوهن من عندنا، ليش؟ وان البنات عاجبهم يبقون يم لا. أمهم؟ ما لا، يمي يبقون، انا ربيت وانا تعبت وانا سويت، زين ليش هيجي؟ ليش؟ يعني سموه اني خلي اروح انا ما لازم، زين الامهات 7 سنين ياخذوهن من عندهم، الله يرضى بحضن امه بعد الحامي بعد، يعني شو اقول انا؟ ممكن حتى يقول على روح الصبح، مرت ابوه تسوي، مرت ابوه تلبس، مرت الاب تقري، مرت الاب تروح للمدرسة تقعد بباب المدرسة تجيبه وتجي، ليش هيجي؟ صحيح هو ابوه على عيني وراسي ما يخالف، بس مو هيجي ياخذه من امه بعد الحامي صغيرون ياخذه من يحطه بحضن مرت الاب، مرت الاب ظالمه ظالمه سوت بموسى. زين؟ بس الاب موجود ممكن انه واذا موجود الاب، الاب يروح للشغل يطلع للشغل خمان النهار كله قاعد بالبيت، يا يابا هم تكت لا تقول له، لا تقول لابوك، يعني ما يصير. الام ام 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 امك ثم امك ثم امك ثم امك ثم اباك. صح. ما يصير هيجي، حرام عليهم والله. انا بالنسبة لي انا عمي سنية سنية سنية، بعد ما اصير شيعية.